كتبدا القصة مع واحد سميتو تيد كيوجد لشي امتحان. صاحبنا كان واحد المطنق مجلج، ما كيفرقش بين الليف والزرواطه. كاع الامتحانات اللي دوز ما جابش فيهم حتى النقطة ديال نظافة الورقة. سميتو كيكتبها غلطه يا جدك. وهو كيتعشى مع العائلة ديالو، بدا باه كيسمعوا الهضرة: كتخشي في وجهك والقرايه ديال امك كتبقى تفتف، شوف اختك تبارك الله ياك توام، علاش ما تقراش مزيان في حالها؟ ولكن راه قالوها، الكرش كتولد الصباغ والضباغ. مع باه كينقر الدغمه اللي كلاها كتوحل ليه. دوز الليل كامل كيراجع، والنهار الاخر نشوفو دخل القاعة ديال الاختبار. صاحبنا مع مولف ديما يفشل، دخل كيترعد. هذا صاحبو مارفين كان ظريف معاه، هو اقرب واحد ليه. بدا كيحفزو كيقول ليه الامور غدوز مزيان. لوين سمع الهضرة ديال صاحبو تشجع شوية، ولكن ما حطوا ليه الورقة ديال الامتحان بدا كيترعد. تعرفتي كيبان ليه داك التمرين ديال ال maths بحال شي مخطوطة فرعونيه من عهد رمسيس الثاني. وقوه الخلعة الارقام خرجوا من الورقة بداو كيدوروا ليه في راسو. هيا يتقاتل، حاول يتكالما، ولكن الغالب الله ماشي كلشي مخلوق للقرايه. ضرب يدو في الطبلة وهي تدور فيه الاستاذ. خونا حتى هو ساخط: ها هو امتحانكم، ما بقيتش انا مدوز هادشي كاع، كلكم خدعتوا لل Matrix، ولكن انا غنخرج من ال système وغنمشي نبني راسي بلا قرايه، وقراو مزيان باش تجيو تخدموا عندي. سمع الاستاذة وكاع تلامد الهضرة وخرج من تما. دازت 17 عام. فهاد الصباح غنشوفوه راكب ليك على واحد البورش موصل خطيبته ليزا للخدمة، وغيطلع بالفعل ضرب العاقه ديال بصح. كان فرحان، حياته كتبان زوينة، ولكن ما خفي كان اعظم. وصل خطيبته ليزا للخدمة، خلاها دخلت مع صاحبتها مية وتحرك حتى هو الخدمة ديالو. صاحبنا كان commercial في واحد المحل ديال الشوايات، وملي كنقول لكم commercial commercial نيت، مسخوط كيعطي الهضرة 10-0، شتا يغربلها ويعمرها في قرع يبيع عليك على اساس زمزم. ما كاينش شي client كيتكلف بيه وكيخرج بلا ما يشري. ما تقول لي السلام ضربت لصقت. شارجر واحد الشوايه فوق الطوموبيل وهو راجع للمحل، وقف عليه المدير ديالو. كان كيبان فرحان بزاف بداك الشيء اللي كيدير، شكرو على المجهودات اللي كيبذل، ومكافاه ليه وعدو يخلي ليه المحل ملي يتقاعد. اللوين ما تيقش راسو: ولدك اش غدير معاه؟ داك المضعبل هو اللي بغى يقابل، بالله عليك عمرك شفتيه باع شي شوايه؟ طار اللوين على المدير بتعنيقه، شكرا ورجع يكمل الخدمة. سالا النهار، وفي الليل تلاقى صاحبو مارفين ورا خاتم باغي يخطب به ليزا. سولو مارفين واش ما غاديش يعاود لها الحقيقة قبل ما يطلب يدها للزواج، قال ليه لا. وهنا غنعرفوا بلي حياته كاملة fake وغارق كريديات، طوموبيل كريدي، الخاتم ديال الزواج كريدي، الخدمة ما كيخلصوش مزيان، وفوق هذا الشيء تيكلف راسو اكثر من القياس باش ما يخسرهاش. هيا صاحبو يهضر معاه، حاول يقنعو بلي هادشي اللي كيدير ماشي هو هذاك، ولكن والو. خونا من صغرو سطال كبر وباقي سطال. اخويا كنبغيها وخفت تعرفني غارق كريديات تسمح فيا. والمهم اليوم راه داير عشان الناس اللي خدامين معاها، عندك تزرف وتعرض عليها تخلص، والله يا امك تحط ال salaire كامل. قال ليه ما يخافش، ولكن داكشي اللي قال ليه ما يخافش منه هو اللي غادي يطرى. جاو صحابهم تعشاو وبداو كيديو ويجيبوا في الهضرة. وسط هادشي وصلت ال facture، بغى صاحبنا يدير ديك اللعيبة ديال يقول لها نخلص وتقول ليه لا، ما قال لها نخلص، لقاها حتى هي كتسناه هاك خلص. عرفتي حلها لقى فيها اكثر من $800، الدنيا دارت به. بدا كيفكر كيحاول يلقى شي حل لهاد الوحله، وبالفعل من بعد مده قصيرة طاحت عليه واحد الفكرة. اشنو هي؟ جبد زغيبات رماهم فوق الماكلة وبدا كيغوت: اشنو هاد الخدمة؟ واش باغيين تقتلونا؟ السربه يسمع هاد الشيء جا كيطير. خونا مع قديم في الحرفة، شاف الزاب قدر بسهولة يعرفوا ديالو، كبتها معاه شبك الغوات في المطعم. هو يجي الشاف بطبيعة الحال ما غاديش يبغي يقلق ال client، دار للسرباي امرو يجي معاه، وباش يعتذر لصحابنا قال لهم العشاء على حساب المطعم. هذا قالب زوين، واخا سخط عليه السرباي، ولكن المهم تفك من اكثر من $800. سالا العشاء، وملي مشى كلشي في حاله خدا ليزا المحل اللي خدام فيه، كان موجد كلشي باش يطلب يدا للزواج، شاعل الشوايات، مزوق المحل. مع دخلوا هبط واحد السيطار مكتوب موراه تزوجي بيا وجبد الخاتم. ليزا من شحال هادي وهي كتسنى هاد ال plan، في البلاصة وافقت، ركب ليها الخاتم ومشى كيجري جبد قريعه باش يحتفلوا. قال لي سقع سقع، حل القرعة وما تجي الغلاقه في البوطه، ضربات tuyau طيرات وبدا الغاز كيتسرب. صحابنا مع ملاهين ما ردوش البال بمرة، ضحكوا نشطوا، باختصار دوزوا وقت زوين. وملي سالا وطلب منها تخرج تسناه برا حتى يجمع الدنيا، طفى الشوايه، شعل الضو. في هاد الوقيته يكون الغاز مازال كيتسرب، باللي واحد الكابل ديال الضو محيد من بلاصتو مع لصقو شدات العافية في الغاز، وكتسمع ديك بوم، تلاح ضرب في طوموبيل وهرس ليها الجاج والمحل كامل تشتت، كلاها ديال بصح. مور هاد ال plan اللي وقع تسد المحل ولقى راسو بلا خدمة. فهاد الصباح غنشوفوه مع صاحبو مارفين في الشركة اللي خدام فيها، ما عاد كي كان يقدر يلقى ليه poste ديال محلل مالي، المشكل هو ما عندوش الباك. بدا كيفكر كيحاول يلقى شي حل، في الاخير لقى الحل الوحيد اللي عنده هو يعاود يدوز الباك. وعدو صاحبو الا خدا الباك يخدمو معاه، وطلب منه يخلي هادشي بيناتهم حتى يتقضى الغرض. ولكن مع من انت كيخرج من تما اتصل بليزا: لقيت poste محلل مالي في الشركة اللي خدام فيها صاحبي. ليزا سمعت هادشي بغات طير بالفرح، سالا معاه l'appel وشد الطريق للمدرسة اللي كان قرا فيها شحال هادي تسجل في الدروس الليلية. وهو في stop وقفت حداه وحده سميتها باري، كانت كتهضر في التليفون بالجهد، كتغوت مرة مرة كتسب. صاحبنا عيا ما يصبر، في الاخير دار فيها. هنينا شوية، حساب لك باري غدوزها ليه مالك وجه الصنداله. رد عليها عاوتاني بداو كيتسابوا، وملي شعل الضو كملوا طريقهم. ما داش بزاف ديال الوقت حتى كان في المدرسة وهو مستني النوبة ديالو. دخل المدير، صاحبنا شافو تصدم. المدير كان واحد سميتو ستيوارد، قرا معاه شحال هادي. وفين هو المشكل؟ المشكل سيدي ستيوارد كانت عنده توحيمه في صدره، ديما كيطلع عليها وكيضحك في المدرسة كاملة. ستيوارد شافو سخط، واش حب الخاطر، مشات لي خدمتي القديمة وباش نخدم خدمة جديدة محتاج الباك وبغيت نسجل في الدروس الليلية. ستيوارد ما كثرش معاه الهضرة، اسمح لي ما عندناش الدروس الليلية، اجي معايا نوريك الطريق منين تخرج. ستيوارد مع كلشي كان كيطلعها عليه ايامات ال lycée، كان معقد وكيعامل التلاميذ بطريقة خايبة بزاف. في ال couloir وقفات عليه الاستاذة ديال ال maths، ومن زهر اللوين غتكون هي باري اللي تعاير معاها في stop. كلشي كان كيخاف من المدير الا هي. شاطه ماطا اللي طاح في المقله كيتقلى. شهادشي كدير؟ عندي بزاف ديال الافواج في النهار وخليتيني نقري حتى في الليل. تيتسمع هادشي عرف باللي كاين دروس ديال الليل، وغير كذب عليه المدير باش ينتقم منه. سولو علاش كذب عليه، قال لي انت ما قريتي حتى في الصغر بقى في الكبر. باري بالرغم انها تعاير معاها طلعت الرجولة، ومالو اللي ما يقرا، كلشي يستحق فرصة اخرى. دارت في المدير قالت ليه يسجلو، وعطات لتيد مقرر فاش غادي يقرا. خرج من تما لقى واحد dépannage كتهز ليه طوموبيلته. اشنو واقع؟ شحال ما خلص الكريدي، داكشي علاش غادي نحجزو عليها. هيا يطالبوه، حاول يقنعو يعطيه شوية د الوقت، ولكن والو. انا خدام صيفطوني نديها غنديها. خداو ليه الطوموبيل، سالا النهار، وهاد الليلة غتكون عنده اول حصة في الدروس الليلية. جا قبل التلامذ كاملين، عطى الاستاذة شي ماكله جابها ليها، وبدا كيحاول يتقرب منها باش تنجحو. ختنا كان كيبان عاجبها الحال. ما داش بزاف ديال الوقت وصلوا التلامذ الاخرين، ومن بينهم غيكون داك السرباي اللي كبتها معاه داك النهار. مور المشكل اللي وقع بيناتهم جراو عليه من الخدمة، واضطر حتى هو يرجع ياخذ الباك باش يقلب على خدمة اخرى. التلامذ الاخرين حتى هما كلها ومشاكل. هادي راجلها غارق كريديات باغا تاخذ الباك باش تخدم تعاونو. هذا جراو عليه من الخدمة خاصو شهادة باش يلقى خدمة اخرى. الاخر داير تحدي مع ولده على شكون غيشد الباك قبل. هادي هي الصغيرة كانوا لقاو عندها النعناع في الخزانة، ودابا خاصها تشد الباك وتكمل قرايتها باش ما تدخلش للحبس. اخر واحد كان déjà في الحبس كيقرا à distance باش ياخذ الباك، وملي يخرج يلقى خدمة. اللوين حساب ليه دار الاستاذة في كرشو ملي جاب ليها الماكلة، ولكن قبل ما يبداو الدرس تصدم بها كتفرقها عليهم. سولها اش هادشي كدير، قالت ليه الا بغى ينجح غير ينسى الحيس ويبدا المجهود باش يجيب مزيان. قبل ما يبداو الدروس فرقات عليهم واحد الاختبار تجريبي باش تعرف ال niveau ديال كل واحد منهم. سالات الليلة والصباح اتصل به صاحبو مارفين، قال ليه دبر لي في خدمة باش يديباني بين ما خدا الباك. فين هاد الخدمة؟ غتخدم مدير التسويق في واحد المحل ديال المأكولات. عطاه الموقع ديالو، وبالفعل من بعد مده قصيرة غنشوفوه كيهضر مع المدير. صاحبنا كان غادي فرحان تيقول مع راسو دبر في خدمة مزيانه، وإلا عجباتو ما كاين لاش يشد الباك. شوية تصدم بالمدير جبد ليه اللبسه ديال الفروج فيها شعار المطعم، خدمته يلبسها ويخرج للطريق يحاول يجيب ال clients. تيد بالرغم انه محتاج للفلوس كان كيفضل يخرج للزنقه على انه يدير ديك الخدمة. سالا النهار، وهاد الليلة غتكون عنده الحصة الثانية، والاستاذه كتشرح ضرب اللحية على شي مساجين هاجمين على المسجون اللي كيقرا à distance. بدا كيغوت، المسجون عرف شي حد جاي موراه، هز موس زرعو الاول في كرشو وكبتها مع الثاني. شد تلقى بقاو دقه فيا دقه فيك، لا حبيب حماهم بجوج. عطى الحب مقتله ديال الكلاب، غوت الحراس خداوهم ورجع يكمل القراية في حيله حتى شي حاجة ما وقعت. تيد كان باني حياته كاملة على ديك ليزا، كلشي متبع مع الاستاذة الا هو. ملي دخل هو شاد التليفون كيهضر معاه، الاستاذة عيات ما تصبر، في الاخير غوتات ليه يطلع للسبور يعاود داكشي اللي قالت. من زهرو المكعور مع ناض دخل المدير. صاحبنا كان متوتر، وملي شافو غا ما زاد فيه. نفس ال plan ديال شحال هادي كيتعاود. ال maths بدا كيبان ليه كيخرج من السبور، ربي السلامة، وهي في الحقيقة داك ال maths راه كيطير يدير. بقى كيتفتف، في الاخير ما عرف منين يبدا، رجع جلس في بلاصتو. المدير هادشي نيت اللي كان باغي، قال لي غادي يدير جهدو كامل باش ما يخليش ياخذ الباك وخرج. مور هاد ال plan قرر تادي يركز في القراية ويدير مجهود اكثر، وبالفعل داكشي نيت اللي كان. ما رجع للدار جبد الكتوبه بدا كيحاول يقرا، ولكن ما داش بزاف ديال الوقت لقى راسو نسى القراية وملهي في شي حوايج اخرين. نفس ال plan بقى كيتعاود في كل مرة كيحاول يقرا باش ينجح، وماشي غير هو، كاع اللي كيقراو معاه وقع عليهم نفس المشكل. هادي ولادها كيصدعوها، هذا ما قادرش يركز، هذا كيدابز مع ولدو، نادر كيضطر يخدم اوبر باش يصرف على راسو. باختصار وقت الامتحان تيقرب وما مازال لحد الان ما حققوا حتى شي تقدم. تيد شاف الحفاظه ما غتجيب حتى نتيجة، جمعهم هاد الليلة اقترح عليهم يسرقوا الامتحان، حتى هما كانوا غير على سبه ونسرقوا والديه مالو يخلعنا. اتفقوا على الخطة وفي نفس الليلة بداو التنفيذ. قدروا بسهولة يدوزوا مور الحارس، ولكن في ال couloir لقاو عامل النظافة وما يقدروش يوصلوا للمكتب ديال المدير بلا ما يشوفهم. اياه وما يتسناو، ها هو غيتحرك شوية ويتحرك، والو خونا بوت نبت. وهما كيفكروا في شي حل ضربوا على واحد منهم كيتسلل المورا، كان واحد المضعبل كيغوتوا ليه بيج ماك، مع مطنق كلشي قال غيزبلها، ولكن مع وصل عند عامل النظافة طلع عليه بقى غيب وغوت ليهم يجيو، بالرغم انه اعتقهم منه سخط عليه تيد. حاشا مسخوط باغي تصيفطنا وجاي نسرقوا امتحان حتى غنوليو في الحبس. المهم اللي عطى الله عطاه، طلب منه يدي يسد عليه في شي بلاكار ودخلوا لمكتب المدير. كل واحد منهم قصد بلاصة، قلب هنا قلب لهيه. وسط هادشي دخل بيك ما كيغوت مصيبة مصيبة. المدير كان عنده اجتماع مع جمعية الاباء وبانوا لي جايين في اتجاه المكتب. صحابنا برد ليهم الما في الركابي وهما كيترعدوا. مشات عند وحده سميتها تيريزا كتقرا معاهم، طلب منها تخرج تلاهي. تيريزا كانت واحد المرعوده، ولا ما نقدرش وغادا نفرشها، عيات ما تهرب، ولكن ملي فهمت هاد باللي هي الامل الوحيد اللي عندهم باش يفلتوا وافقت. خرجت تخلطات مع الاباء، وملي مشى كلشي بدات كتحاول تقرب منه باش تبعدوا عليهم. صحابنا قلبوا المكتب كامل ما لقاوش الامتحان. طلب تاد من ميلا تخترق ال PC ديالو. ميلا كانت واعرة في الاختراق ولكن غتحتاج بزاف ديال الوقت. تيريزا عيات تحاول تلاهي المدير، في الاخير صدرها. ما دخل المكتب كل واحد منهم لبدها في قنت. ميرا تخباها تحت البيرو، بيك ماك مور الستائر، السرباي في قنت واللحية في القنت مقابل معاه، وتيد جا مباشرة مور ال PC ديال المدير. كيجلس فتح فيسبوك دخل قلب عليه. تيد ما فهم حتى وزه، وهو كيتساءل شنو ناوي يدير باللي دخل ال page ديال خطيبته صيفط لها invitation. صاحبنا سخاط بغى يخرج يخلي دار بوه، ولكن ما يقدرش يخسر الخطة. وسط هاد السقيل بيك ماك حك نيفو مع ال rideau، عيا يتقاتل حاول يحبس العطسه، ولكن في الاخير خرجت. المدير في البلاصة جمع الوقفة، جبد العصا ديال البيسبول قصد الستائر. كاملين قالوا حصلوا، ولكن قبل ما يوصل عنده سمع داك العامل اللي حبسو في الخزانة كيغوت، شدا بجريه يشوف شو واقع. ما خرج دخلت تيريزا قالت لهم يكملوا البحث. ميلا ما كانش بقى ليها بزاف باش تخترق ال PC. خرجت من تحت المكتب دارت ليه تصات، هزات المعلومات في واحد ال USB وعلقوا من تما. رجع اللويل للدار لقى خطيبته كتسناه، قالت لي عرفات كلشي. صاحبنا حسب لي عرفاتو ما عندوش الباك ويلاه تيقرا باش ياخذو، ولكن من زهرو قبل ما يبدا يشرح ليها سولاتو شكون هادي. هنا فهم انه ملي ولا كيتعطل بزاف حسب لها كيخونها، ترى بغى يطير بالفرحه مع طيارة في حلاوة اللسان دغيا غمق عليها ولا ما كايناش ديك الهضرة. وملي طلبت يدك للزواج وليت كنتعطل بزاف في الخدمة باش نطورها ونعيشو مزيان. باختصار دار لها السماوي. دوزوا الامتحان وملي صحاتو الاستاذة قدرات بسهولة تعرفهم غشوا. المطنق على اخوه المخير فيهم ما كيفرقش بين الليف والزرواطه وما كاين غير 18 19. هي هي على العلماء. مور هاد ال plan قررت الاستاذة تطردهم كاملين. عياو يطالبوه، حاولوا يقنعوه انهم محتاجين لهاد الشهادة، ولكن والو. تيتشا باغا تجري عليهم كاملين، قال لها هو اللي سرق الاختبار. باري سمعات هاد الشيء طرداتو وعطات الاخرين عقوبه. الصباح غنشوفوا المدير في الشركة اللي خدامه فيها ليزا. خونا عرف تيد مخبي عليها باللي ما عندوش الباك، قرر يفرشو، ولكن في عوض يمشي يقولها لها نيشان طلب منها دير شي اعمال في المدرسة ديالو وعطاها نفس التوقيت اللي كيقرا فيه. تيد بطبيعة الحال ما غاديش يمشي من المدرسة بهذه السهولة. الصباح قصد باري يطلبها. في الاول ما بغاتش حتى تهضر معاه، ولكن خونا الحيليح بقى كيهضر معاها كيحاول يقنعها انه محتاج لهاد الفرصة ولا ضاعت منه حياته غتدمر. بالفعل في الاخير وافقت ترجعو بشرط يخضع لواحد ال test. تيد وافق، دوز ال test، والنهار الاخر ملي خرجت النتيجة اتصلت به يجي. على حساب ال test خونا عنده مشكل في الاستيعاب، داكشي علاش عمرو كان كيفهم ال maths. تيد سمع هاد الشيء بغى يطير بالفرحه، كنت عارف عندي شي مشكل. وشنو الحل؟ قالت لي هاد الليلة يرجع يقرا مع صحابه وديك الساعة غتشوف كيفاش تعاونوا. بالفعل في الليل جا الحصة، صحابو شافوه رجع بغاو يطيروا بالفرحه، ما غامر براسو على قبلهم، كلشي كان فرحان بالعودة ديالو. من بعد مده ديال البحث لقات باري بلي الاشخاص اللي عندهم مشكل في التركيز خاص يقراو هما كيتحركوا. والصباح خدات تيد لواحد ال salle. ايوا ويا حميد والهلا يحطك في شي موقف بحال هذا، تركت ليك واطاتو. شحال الجدر مربع ديال 81؟ ما عرفتش. ما عرفتيش؟ تلقى مبرهنات فيتاغورس. ما عرفتش. ما عرفتيش؟ عقل الفقيرة امك. بدات عليه هذه تنفع هذه الضر. في الاول ما كان تيقشبل حتى وزه، ولكن مع الوقت بدات الطريقة كتجيب نتيجة، ولا كيجاوب على شي اسئلة عمرهم توقعوا يقدر يجاوب عليهم. دوز مده طويلة على هذا الحال، الصباح كيمشي معاها لل salle والعشيه الدروس الليلية. دازوا الايام الاسابيع، وهاد الليلة كانت هي اخر ليلة ليهم في القراية. صحابنا تبدلوا بزاف وتعلموا بزاف ديال الحوايج جداد، وما كيحتفلوا بهذه المناسبة. سمعوا التلاميذ دايرين حفلة ديال نهاية السنة، قصدوا قاعة الرياضة يحتفلوا معاهم. حاول المدير يوقفهم بحجة الحفلة مخصنا غير الطلاب، خرجت فيه باري عينيها ويحيد دعوه زاهيه، ما كاين غا الشطيح والرديح. تفكروا ايام الثانوي وعاودوا عاشوا نفس الاجواء اللي عاشوها هما صغار. الاستاذة كانت فرحانة بزاف باري وبالتغيير اللي دار في هذه المدة القصيرة، وما كيدي ويجيبوا في الهضرة. سمع شي حد كيغوت ليه دار لقاها خطيبته. صاحبنا شافها تصدم، حاول يشرح ليها، خرجت من تما كتجري. تيد بطبيعة الحال ما غاديش يخليها تمشي بهذه السهولة، وهي خارجه تبعها وقفها. صافي شاف راسو حصل قرر يعاود لها الحقيقة كاملة. اولا هذيك اللي كنت واقف معاها الاستاذة ديالي. الاستاذة ديالك؟ سولاتو كيفاش الاستاذة ديالو؟ قال لها ما كانش خدا الباك شحال هادي، وملي خسر الخدمة ديالو في محل الشوايات اضطر يرجع يقرا وياخذ الباك باش يلقى خدمة اخرى. وهو واقف معاه خرجوا صحابو اكدوا ليه هذا الشيء. بقى كيشرح لها انه كاع هذا الشيء داروا على قبلها، فهمها باللي خاف تسمح فيه الا عرفات داكشي علاش خبى عليها، ولكن والو. قالت لي اللي كذب مرة غيبقى ديما يكذب. موراها. رجعت لي الخاتم اللي خطبها به وتحركات من تما. خونا تدمر، رجع لدارهم دوز معاهم ديك الليلة. صافي مور كاع داكشي اللي وقع ليه قرر يسمح في الباك ويكمل حياته خدام لوحة اعلانات. وهو واقف تما ضرب على المدير ستيوارت جاي عنده سخط، سولو شنو جاي يدير هنا مور كاع داكشي اللي دار ليه. قال ليه جا باش يعتذر ليه وبدا كيطلبو يسمح ليه. وسط هادشي هبطات باري من الطوموبيل وغتكون في الحقيقة هي اللي بزات عليه يطلب منه السماح. بدات كتشجعو يرجع، كتحاول تقنعو باللي عنده المؤهلات باش ياخذ شهادة ويكون في خدمة احسن من هادي، ولكن صاحبنا كان مقصح راسو. صافي عيت من هاد الشيء وبعدو مني خلوني نرتاح. باري شافتو ما غاديش يمشي بلاتي هي احسن، جبدات الصمته. نتوما لا تتبغيوش بنادم يبقى درويش، ها تلقى نمشي العار بارك. بالفعل ما تفكات معاه حتى قنعاتو يرجع معاهم يدوز الاختبار. صحابو شافوه رجع بغاو يطيروا بالفرح، سلم عليهم كاملين وجلس يدوز الاختبار. ما بدا وبدا كيوقع عليه نفس ال plan ديال ديما، الارقام كيخرجوا من الشاشة، كلشي كيتخربق، كان شوية غيستسلم، ولكن في هذه اللحظة تفكر كاع ديك العصا اللي عطاتو الاستاذة هو يركز. جمع الارقام والاشكال رجعهم لبلاصتهم وبدا كيجاوب. دار نفس ال plan مع الاسئلة كاملين وما خرج حتى سال الاختبار. من بعد ساعات قلال خرجوا النتائج، المعدل هو 145، كاع اللي جابها ولا فاتها غينجح. بداو كيشوفوا واحد مورا واحد، بيك ماك نجح، هادي نجحات، هذا نجح، كاملين نجحوا. بقات هاد ما قدرش يشوف، عطى النتيجة ديالو للاستاذة تشوفها. دخلات لل site وجهها تخطف، اشنو واقع؟ مسخوط الوالدين فشل في الاختبار، بقى فيهم بزاف، كلشي قال غينهار ولا غيمشي في حاله، ولكن صاحبنا ولا قوى من اللي كان، قرر ما يتهنى حتى ينجح في هذا الاختبار. وبالفعل الاختبار الجاي غنشوفو كيدوز عاوتاني. داك المشكل ديال التركيز ولا كيعرف يتعامل معاه، بقى ليه غير يدير شوية مجهود في المراجعة. دوز هذا الاختبار ولكن من زهرو المكعور حتى هو فشل فيه، وما حبسش هنا، فشل في الثالث الرابع الخامس، ولا في الفشل، وحتى فقدوا فيه الامل وقالوا مستحيل ينجح شي نهار وينجح. صحابو والاستاذه ديالو بغاو يطيروا بالفرح من كثرة ما تسناوه، كانوا كيدعموه فرحوا اكثر منه. نهار التخرج كاملين جاو العائلات ديالهم، طلعت بنت من الطلاب الجدد لقات كلمة، وصحابنا اللي قراو بالليل اختاروا تيد يلقى كلمة في بلاصتو. تيد كان فرحان بزاف وهو كيلقي كلمة، دخلت خطيبته ليزا زاد فرح. فشلت بزاف ديال المرات وكل مرة فشلت فيها كانت دفعه باش نعاود نحاول مرة اخرى. فشلت حتى ولفت الفشل، وحيت اي حاجة كنولفوها كتمشي، مشى حتى هو ديك الساعة قدرت ننجح، وهو ما قالش هادشي، ولكن المهم نعيشو غير راكم فاهمين. ملي هبط من الخشبة باركت لي اختو النجاح، بارك ليه صاحبو وخلاو مع خطيبته يحلوا المشكل ديالهم وتحركوا. طلب منها السماحة وعد ما يعاودش يكذب عليها مرة اخرى. خدنا مع تفهمات وكانت بصح كتبغيه دغيا سمحات ليه. تجمع مع صحابو خداو صوره، وفي الليل خرجوا يحتفلوا بمناسبة خداو الشهادة. وحتى لهنا غنكون وصلنا لنهاية القصة. الى عجباتكم ما تنساوش like، comment، subscribe وبارطاجيو مع صحابكم. هادي انستغرام ديالي. كان معاكم يوسف، نتلاقاو في فيديو الجاي. Peace.